Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь заветная, самая заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. دينيس بتقنع ألتان إنه ماريسا لازم تموت، وبتأمر إمها تشربها هذا السم لحتى تموت. ألتان بيلاقي الوصية الأخيرة للسلطان وبيحرقها فوراً. فيودور بده ينتقم من محمد على اللي عمله مع أكسانا. ألتان بيندم ليش سمح لدينيس إنها تسمم ماريسا، وبيروح لعندها مشان يودعها. ماريسا بتعرف إنه ألتان هو اللي عطى الأمر من شان يسمموها. يا ريت لو كان فيني رجع الزمن لورا. أنا كيف صدقت حكيهم هيك؟ بتعرفي إنه أنا اللي أمرتهم يحطوا لك السم؟ أنت حاولت تقتلني؟ الحمد لله إنه ما أثر فيكي السم. بدك تخلص مني؟ بتمنى إنك تسمعيني. بعرف إنه اللي عملته فيكي ما بينغفر، ويمكن تكون هي أكبر غلطة بكل حياتي، بس صدقيني تعلمت درس كتير قاسي. هو الغيرة بتخلي الواحد منا كتير ضعيف وما بيوعى لحاله. أنا قتلت كتير بحياتي، بس هي أول مرة بحس فيها قديش حياتك غالية علي، وقديش الولد اللي جواتك أغلى من الدنيا. انتوا عايشين، وهذا المهم. ايه، نحن عايشين. بس بالنسبة إلنا أنت ميت. اتركني ألتان. دكتور،
دير بالك على صحتهم. بدي اياهم يضلوا بصحة منيحة اثنيناتهم. تفضل. شبك قلتان؟ خلص كل شي. شو مو جايك نوم؟ ايه تماما، خلص كل شي والحمد لله. ماريسا عايشة. كيف عايشة؟ متأكد من هالحكي؟ ايه من شوي كنت عندها. شو عم تعمل هنيك؟ حكيتها وفجأة ما لقيتها غير صحيت وحكت معي. هلأ هي بتعرف مين اللي أمر بقتلها ما عاد طايقة تشوفني. يا ربي، انصحيني شو أعمل؟ تعرف، خلينا نأجل حكي بهذا الموضوع. صار معي أكثر من مشكلة اليوم وحاسة حالي تعبانة ولازم فكر بالقصة. بدنا نفكر، لازم نفكر واثنيناتنا. مو معقول هو اللي أمر بقتلي أنا وقتل ابنه كمان. أنا لازم أهرب من هالمكان. تهربي؟ كان فيكي تهربي لو ما حكيتيه. هلا بتعرفي شو رح يصير؟ دينيس رح تعرف إنه إيما ما سممتك ورح تمحيها من وش الأرض. بس لو سمحتي لا تبكي، ارتاحي، قعدي هون شوي وارتاحي، هدي حالك. خلص اهدي مشان ما يصير لك شيء. هلا انت لازم تتظاهري انك ميتة مشاني انا ومشانك وحتى مشان ايما كمان. ماشي. لو سمحتي حاجة تبكي بترجاكي اهدي، كل شيء رح يكون تمام. لو سمحت بكفي. ماشي، فكري على القليلة بابنك اللي بده يجي على هالدنيا. خلص بترجاكي لا تقربي منها، ما في داعي. شو بلاقيها لساتها عايشة؟ دينيس خانم، في ناس قبل ما يموتوا بيفيقوا كأنه مو صاير لهم شيء، يعني كأنه بيكونوا وعم يحكوا وكأنه ما صاير معهم شيء عادي. وهذا اللي صار لما فات قلتان وبلش يحكي مع ماريسا. هي صار عندها وعي مؤقت. أنا ما صار جيت أحكي هذا الحكي لأله. رح تموت؟ إيه. إمتى؟ بهالفترة، واحتمال تموت بكرة. بكرة رح أرجع لهون وبتمنى يكون في عندك أخبار حلوة بخصوصها. صباح الخير قلتان.
كنت حابة أحكي معك كلمتين. دينيس، عادي لشوف. كنت عم فكر كل الليل وأخذت قراري. بعد كل اللي صار معي أنا رح كمل حياتي كأنه ماريسا ميتة. هي رح تضل قاعدة هون بالقصر ورح يتأمل لها كل شي من هلأ لحتى تولد هالطفل، وبعدين رح أتركها تروح. حتى إذا كان بدها ترجع على روسيا أنا ما رح أمنعها. إيه وبعدين؟ رح تضل هيك لحالك؟ رح يكون عندي طفل ربيه، وإذا قصدك لازم أتزوج، فأنا انكشاري ومتعود كون لحالي، وهيك رح تكون حياتي. قدرت تحل كل المشاكل إلا مشكلة واحدة، سلطان وانكشاري. هالشي عكس العادات والتقاليد. إذا أنت قررت تضل أعزب، حكام الدول رح يعرضوا عليك بناتهم، وإذا قلت لهم لا رح يعتبروها إهانة، ويمكن هالموضوع يولد خلافات وكمان حروب. لهيك المفروض إنك تتزوج حتى لو بس قدام الناس. يعني فيك تعتبرها تمثيلية لحتى ما تنحرج. بدك ياني مثل على العالم واتزوج بنت من شان احبسها بالحرم لك؟ لا، أنا ما بدي أخرب حياة حدا مرة تانية. بس في مرة واحدة ما رح تخرب حياتها إذا أنت تزوجتها وقعدت طول عمرها بالحرم لك. ومين هالمرة؟ أنا. لشو هدول؟ ما تلعبي لي بغراضي، تركيهم محلهم. وهي الخزانة كمان لا تفتحيها، حاطط فيها أدوية. لو سمحتي تسطحي بلا ما حدا يشوفك. يلا امشي على السريع. بأي لحظة بتجي دينيس خانم. هي قالت لي إنها بدها تجي اليوم تشوف جثتك بعيونها. يعني أنا شو بدي ساوي؟ يعني أنا اليوم فيني أضحك عليها، بس بعدين شو؟ لكن ساعدني لأهرب. معقول؟ من كل عقلك بدك ساعدك مشان يحبسوني وبعدين يمكن يعدموني. نامي نامي على السريع. إما كنت خايف تجي دينيس. هدول إلك. هدول فواكه. مشان شو يعني؟ أكيد رح يفيدوكي مشان صحة ابنك. بس هيك رح يخرب مخطط دينيس خانم. إما أنا محتار، مو عارفان شو أعمل. دينيس اليوم بدها تشوف ماريسا ميتة وماريسا قدامك عايشة، وليك عم تتفتل قدام عيوننا. ليش انتو خايفين منها؟ هي ما بتخوف لهالدرجة. لو ما بتسمعوا كلمتها كل مرة ما بتتحكم فيكن. ماريسا، لو أنا كنت سمعت كلمتها كنت عطيتك السم. وعلى فكرة دينيس خانم هي أخطر وحدة بكل القصر، وما بتتخيلي شو ممكن تعمل فينا. بس شوتاف ما عم يصدقني، مع أنه هي اللي حطته بالسجن. بالعكس أنا مصدق كل كلمة قالتها إما. في عندي فكرة. في شي مكان هون بيحطوا فيه تياب للجواري الجداد؟ أكيد في. تعالي. لا استني شوي. تعالي. أنا بتوقع إنه زواجنا رح يقوي موقفك هاي الفترة. رح تقدر تتخلص من كل شي مقيدك، وأنا رح ساعدك بأشغالك يلي ما بتقدر تعملهم لحالك. أنت بتعرف إنه في كتار بهالقصر لهلأ لسه بيعتبروك غريب، وأنت لهلأ لسه ما تأقلمت معاهم. ايه، وأنا ملاحظ إنه في كتير شغلات عم تصير هون أنا ما رح أتعود عليها.
ما حدا طالب منك تتعود، بس انت لازم تفهم وتعرف كل شي. حواليك في كتير كذب ومؤامرات، لازم يكون في عندك شخص بيقدر يعرف شو عم بيصير. أنا عشت كل حياتي بهالقصر وبعرف كتير قصص انت ما بتعرفها. وبعدين يا ألتان، أنا ما كان عندي أولاد بحياتي، لهيك بخاف عليك مثل ما كنت رح خاف على ابني. أيوة تفضل. يا بيك، بدك شي عمر باشا؟ إيه كان بدي أحكي مع حضرتك، بس ما في شي ضروري. بتمنى أنك تسامحني على إزعاجي لحضرتك بهالوقت. بتخيل إني بعرف شو خطر على باله لعمر باشا. بتوقع لازم أوضح له إنه الموضوع مو مثل ما خطر على باله. ألتان، هالشي غلط. ما في داعي تشرح لحدا تصرفاتك مين ما كان. أنت رح تصير الحاكم الشرعي للإمبراطورية العثمانية، وإذا من هلأ بلشت تشرح كل شي للحاشية تبعك، ما حدا منهم رح ياخدك على محمل الجد. واللي عم يفكر فيه عمر باشا مو غلط. خلي الكل يفكروا إنه في بيناتنا شي. على القليلة بهاي الطريقة ما حدا منهم رح يفكر يجيب لك عروس. ايه بهي الشغلة انت معك حق. أنا بدي إنك تصير أحسن حاكم للإمبراطورية، وحابة ساعدك لتحقق هالشي. ما في شي ظابط. هاد معقول يمشي حاله. ماريسا بس فهميني شو عم تعملي؟ رح فهمك. فيكي تساعديني؟ نحن لازم نساعد قولي خان. انتي مو حابة تشوفي قولي خان عايش؟ أكيد بدي إياه يعيش، هو الوحيد اللي بيعرف بنتي وين أخدوها. هي البنت فيكي تلاقيها لحالك، بس أنا ما بعرف وينها هي. لكن كيف قولي خان بده يرجع لك إياها؟ اللي بدل الأولاد أبلميد، وهو يلي بيعرف وين بتكون بنتك. أبلميد موجود بالسجن مثل قولي خان. انتي فيكي تروحي تشوفي اثنين، تاخدي إذن حتى تشوفي زوجك قولي خان، ولما تروحي على السجن بتشوفي أبلميد. أنا كنت محبوسة من قبل وما رح أرجع لهنيك مرة تانية. ما حدا رح يحبسك إذا زرتيهم. روحي احكي معهم وافهمي كل شي. أنا عم قلك إنه على السجن مستحيل روح. عم تفهمي شو قلت لك؟ لو أنا يلي عندي ولد ضايع كنت بروح لآخر الدنيا، مو بس زيارة على السجن. ولو كان قولي خان حبيبي وزوجي كنت رح حاول طالعه. بس انتي قدرتي تاخدي قولي خان مني، ليش ما بتروحي بتعملي له زيارة بالسجن؟ ولا ليكون بدك يعني أنا اللي روح وطالعه مشان جيب لك إياه لعندك؟ غيرتك هي ما لها داعي، لأنه أنتي ما بتحبي زوجك. بس أنا كنت مفكرتك بتحبي بنتك، طلعتي ما بتفكري غير بحالك. روحي من وشي. ايه بروح، ما تزعلي. بس لو ما في بيننا شي مشترك بحياتي ما كنت رح أطلب شي منك. نقلعي. تفضل. عمر باشا أجا يا بك.
خليه يفوت لعندي. أهلين يا عمر. الجرايد اليوم فاضية، لا أخبار ولا شيء بالمرة. شو قدرت توظف هداك الروسي بالحرس؟ ايه الموضوع كان كتير بسيط، بس أول فترة رح يخلوه واقف على الباب وبعدين بيصير بيفوت لجوا على القصر. مو مشكلة، المهم إنه توظف. عود شراب قهوة. لا يسلموا ايديك. هلا بخصوص الأخبار، في شغلة غريبة عم تشغل لي بالي كتير هالفترة. عن جد؟ شو هي؟ دينيس خانم صار عندها حبيب جديد. عن جد هيك؟ مين؟ حاكمنا المستقبلي ألتان؟ ايه بس هذا بيطلع قد ولادها. وهالشي من امتى كان يمنعنا نحن؟ انت بتعرف انه دينيس اذا حطت ببالها شي موضوع ما في شي بيوقف بوشها. انت ادرى، مو كنت بزمانك. لا تذكرني بهي القصة. نحن هلا وضعنا كتير صعب. قولي خان صار بالسجن وما فينا نعتمد عليه. لازم نرجع نكسب ثقة ألتان. بس هلا بعد ما استلمته دينيس وما عم تتركه، بتوقع ما تخلينا نفكر نقرب عليه. طيب شو لازم نعمل برأيك؟ هلا ما عنا غير فرصة واحدة. آيغول. آيغول؟ شو دخل آيغول بالموضوع؟ هي كانت رح تتزوج ألتان وبيوثق فيها. ايه بس هي هربت قبل العرس، او على القليلة هو مفكرها هربت. منلاقي شي قصة لحتى تبرر اللي صار معه. لا صعب. إذا بنتي بتعمل هيك دينيس خانم ما رح تتركها بحالها. دينيس خانم بالأساس بتكرهها لآيغول. بنتك ما في حدا رح يساعدها غير ألتان. هي فرصتنا الوحيدة بالنسبة لإلها ولإلنا كمان. اتركني لشوف. لازم فكر بالقصة. يلا روح. أنا جهزت لمعاليك تقرير الضرائب. بتحب حضرتك تطلع عليه قبل الاجتماع؟ لا رشيد باشا، بعدين أنا بفضل أتعامل مع الأرقام بعيد عن الضجة. مثل ما بتحب. إذا بتسمح لي أسألك، لمين هذا الكرسي الموجود على العرش؟ حتعرفوا عن قريب. ألتان باشا، دينيس خانم، لما بتحبوا فينا نبلش الاجتماع. شكراً لك شريف باشا. نحن بأمرك يا ألتان باشا. الاجتماع اللي حيصير اليوم رح يدخل التاريخ. الوريث لعرش الإمبراطورية العثمانية رح يعرف الكل علي ناوي يتزوجها. انت عم تعمل كل شي صح، لهيك لا تخاف. أنا شوي وراجعة، كنت نسيانة موضوع مهم كتير. وينها؟ معناتها ماتت. هذا اليوم أحلى يوم بكل حياتي. عن قريب الكل رح يسمعوا أهم خبر بالتاريخ. هلأ وين جثتها؟ انتوا لازم تدفنوها، بس بدون ما يوصل خبر لألتان. ما في داعي تزعجوا بهاي القصص. أنا عملت كل شي لازم يا خانم. انت ما في منك. هلأ ما رح ارجع فوتك على السجن. يمكن بالفترة الجاية ترجع تلزمني. طلعت يا دكتور مفيد لإلي. خلص، هي راح تكون نهايتي. وينه ألتان؟ بالقاعة الرئيسية يا مولاتي.
تسمح لنا نبلش؟ قبل ما نبلش بالاجتماع لمناقشة أمور الدولة، أنا حابب أعرفكن هلأ على زوجتي المستقبلية. مين معقول تكون؟ مو مسترجي إني أفكر بحدا. أنا ما عم صدق عيوني. شو حلوة؟ أنا مالي حاسسها إنها واضح والله حاسس هي الزوجة المستقبلية لها. الله يحمي له إياها. كثير حلوة، مبينة قوية من إطلالتها وفوتتها. الله أعلم. حاكمنا ما بيلبق له غير صالح. باشا شخص كثير منيح. الله يحمي له. الله يوفقهم ويبعث لهم الذرية الصالحة. آمين. بس العفو، الخانم رح تضل لتحضر معنا الاجتماعات الخاصة بالدولة؟ هذا اللي رح يصير. رشيد باشا، خلينا نناقش الضرائب. إما بترجاكي تحكي بسرعة، وين ماريسا؟ غيرت اللي لابسته وراحت مشان تشوف ألتان. أنا خايفة. نحن تورطنا، كل شي انتهى. إنه أنا قلت لدينيس خانم إنه ماريسا ماتت، وأنا رحت دفنتها. ماين جود، شو تاف؟ هلا رح تنكشف القصة ويجوا ياخدوني. إما إذا ما عاد التقينا بدي تعرفي أنت بالنسبة إلي. دكتور شوتاف، حضرتك مطلوب بأسرع ما يمكن لعند دينيس خانم. لا. سلام يا إما، أنا ما لحقت خبرك أهم شغلة، بس يمكن هالشي لمصلحتك. أنا بترجاك بوس إيدك، ساعدني مولاي. رح يعدموا. مين رح يعدموا هالمرة؟ للدكتور شوتاف، حاول توقفها بترجاك. مين بدي يوقف؟ دينيس؟ ايه بترجاك. ما فينا نوقفها، أنا بعرفها منيح لأختي. بس إذا أنت بتأمر الكل بينفذ. أنا ما قدرت ساعد ابني، وزمان ما قدرت ساعد أمه. ما عاد بدي ساعد حدا لأنه ما عم يطلع بإيدي أي شيء. بيطلع بإيدك إذا بدك. هذا الشخص كثير بيعني لي. يعني أنت بتحبي؟ لكن أنت اللي بتقدري تساعدي وما حدا غيرك بيطلع بإيده. أنا كثير خايفة. لا تخافي علي يا بنتي، لا تخافي. حاولوا تكون المراسم كتير متواضعة. لا الخزينة ولا مصالح الرعاية لازم تتأثر. وكمان ما في زيادة على الضرائب، على القليلة بالمرحلة هي. هو ليش حضرتك عم تطلب تكون المراسم متواضعة؟ بسبب وفاة السلطان لازم نكون زعلانين. أنا بترجاك بوس إيدك تسمعني وتتركه للدكتور شوتاف. هو ما له ذنب اللي صار، أنا اللي ما عطيته السم. بترجاك تخبر دينيس خانم بهالحكي. إما وقفي. عن شو هي عم تحكي؟ هاد موضوع عائلي. شريف باشا، حضرتك المسؤول عن الأمن؟ أنا بأمرك. بدي تتأكد إنه الدكتور شوتاف والدكتورة ليفينتال ما حدا رح يأذيهم، لو مين ما كان يكون. حاضر علم.
بدي اشويك على نار هادية وارميك لكلاب الشوارع تاكلك. بس بالأول أنت بدك تعترف إنك كنت متفق معاها ضدي. بدي تحكي لي كل شي خططت له أنت وياها. كل الموضوع صار بالصدفة، والأحسن إنك تحافظي على حياتي يا خانم، لأنك لازم تتعالجي هي الفترة. أنا بفضل إني موت وما أسمح لك إنك تعالجني. بس قبل ما أموت حأعمل جهدي إني أعذبك بإيدي هدول التنتين. أنت شايف شي مرة كيف الواحد بيتمنى الموت من كتر العذاب والوجع؟ خلي شريف باشا يجي لهون. أنت اليوم رح تنعدم. إما كانت متفقة معك؟ إما ما لها علاقة بالموضوع. بتمنى تكوني صرتي أحسن يا دينيس خانم. أنا منيحة، صحتي صارت أحسن. بدي إياك تاخذ هذا الدكتور وتحبسه، وبعت لي الجلاد لعندي. بدي أتناقش أنا وياه بشوية تفاصيل مهمة. صح، بدي تمسكوا كمان الدكتورة ليفنتال. بترجاكي إما ما دخل بالموضوع. الأوامر الموجودة عندي تأمين سلامة الدكتور شوتاف وكمان سلامة الدكتورة ليفنتال. ألتان باشا هو اللي أمر بهالشي. اطلع لبرا. وانتي كمان. صار لازم تاخدي دواكي يا دينيس خانم. اللي عملتيه كان مفاجئ. انت كيف بتأمري بوجودي؟ أنا عملت المطلوب. إذا ما بدك يعني روح من هون، رح أعمل اللي بدي إياه، وبدي يصير أخذ قرارات وشارك بالحكم. أنا أمه للوريث الجاي وبحق لي أحكم. استني. يعني بفهم إنك قبلتي تصيري مرتي؟ قدام العالم، مشان حافظ على حياتي. إما شوتاف. إما أنت أنقذتي حياتي. أنت كيف ما خفتي تروحي لعند آلتان وتحكي له كل القصة؟ بلا كنت خايفة، بس كنت خايفة عليك أكتر ولازم ساعدك. هلأ منيح إنك لسه عايش. إما أنت أكتر بنت جريئة بشوفها بحياتي، وأحلى وحدة بالدنيا. لا، ما في داعي لهذا الحكي، أنت ما بتعرف عني شي. بتعرفي، تعالي زورينا هنيك. بكفي. وانتي كمان تذكريني، أنا حبيتكم واعتبرتكم مثل أولادي. لا تزعلي يا ليبوشا، أكيد رح نلتقي عن قريب. الرب يحميكم. بخاطركم. رح أشتاق لك. رح أشتاق لك كثير. بالسلامة. الرب يحميكم. رح أشتاق لك ليبوشا. أكسانا،
اسكندر وقف لي شوي. أنا نحن مسافرين أكسانا. بتمنى توصلوا بالسلامة. إذا شفتي ماريسا سلمي لي عليها. أكيد رح سلم عليها. مع السلامة. شكراً. وإذا ما ارتحتوا رجعوا طبعاً. مع السلامة. شو قرروا يسافروا؟ ايه سافروا. شو رأيك رح تنبسط عنا هنيك؟ هالموضوع ما بيهمني. كلكم بتروحوا لهنيك انت وماريسا وهلا انا. هي أنا رجعت. بس ما كان لازم تخبر حرس الحدود يساعدوهم على الطريق؟ لا تنسى هاد بيكون ابن السلطان، بلكي صار معهم شيء. حرس الحدود مو شغلته يرافق اولاد السلاطين الاتراك. طيب صار دوري. أنا هلأ شايف طير كبير. أنت شايف صقر. كيف عم تقدري تعرفي؟ أنت عم تغشي ما هيك؟ لا ما لا أنت عم تغشي. يلا أحكي. يلا صار دوري. أنا شايفة في قدامنا قاطع طريق ومعه بارود اسكندر. هاد شكله جاي لعنا. يلا امشي امشي. أنا استعجل. بسرعة بسرعة. روح. أسرع. يلا بسرعة. شو لوين بدكم تهربوا مني؟ شو بك اسكندر؟ انت تصوبت؟ تحمل حبيبي. حبيبي شوي ومنوصل على الضيعة وليبوشا بتساعدك. اسكندر خليك معي بترجاك لا تموت. انت لا تموت وكل شي رح يكون منيح بس خليك معي. وريث العرش اسكندر؟ ابنه للسلطان سليم؟ مو قصدي. أنا ما عرفتك. تحمل شوي. قل لي يا محمد، أنت من وين بتعرفني؟ وشك مانو غريب علي كمان. نحن وين التقينا؟ التقينا بالقصر. أنا كنت أشتغل مع جوهرجي القصر. قالوا لي الشغيل الشاطر اللي مثلي لازم يصير معلم. بتتذكر طاولة الشطرنج اللي كنت تحب تلعب فيها مع أبوك؟ إيه بتذكرها. هاي أول شغلة عملتها. ممتاز. وكمان بتذكر أمك منيح. أنت كتير بتشبهها. محمد، احكي لي شو اللي بتعرفه عن أمي. هذا العقد عمل لي إياه معلمي. كانت تحفة بتاخد العقل. ولما خلصوا لها العقد اللي أنا وديته لأمك، بتذكر فرحتها فيه لما لبسته. للأسف أنا مو متذكر كل هاي القصص. أنا كنت كتير صغير لما صار كل هالشي. احكي لي كمان. العقد كان تقيل بس كتير حلو. معلمي كان كتير شاطر. لما جاينا خانم غرقت بالمسبح. ليش سكتت؟ اتهموا معلمي انه هو اللي قتلها. قالوا انه وزن العقد هو اللي غرقها. بس المسبح ما كان غميق، والعقد مانو تقيل لدرجة انه يغرق مرة. انا حملته بايدي. معلمي حاول يفهمهم هاد الشي، بس ما حدا منهم قبل يسمعه وعدموه. مولاي السلطان من كتر زعله على مرته ما كان واعي. يعني برأيك في حدا قتلها؟ أنا بظن إنه في حدا غرقها. مين؟ هذا اللي ما بعرفه. أنا لازم لاقي اللي عمل هالعملة. بتروح معي على تركيا؟
من هلأ أنا بخدمتك. أصلاً المرة اللي بحبها صارت بتركيا. ايه تمام، بس أنا اليوم كتير ضروري أرجع على الضيعة. جهز حالك. طيب وين هجموا عليكم؟ صدقني ما بعرف وين، على الطريق بس ما بعرف وين بالضبط. كم واحد كانوا؟ أنا ما شفت غير مجرم واحد وبعدين لفيت بالعرباية وطرت فيها. بعدين اطلعت على اسكندر ما لقيته، ما بعرف شو اللي صار فيه. أنا رجعت. ما بصدق هاد أنت، مو معقول. عمالك شوي. أنت عايش؟ عايش. شو عملت مشان جرحك؟ محمد ربط لي الجرح. الجرح اللي بإيده مو خطير، بس لازمه شوية راحة. اشلح الجاكيت لنشوف. امشي. عمالك. التقى ابن السلطان تبعكم. عن جد؟ وينه هلا؟ عند ليبوشا. متصاوب؟ مو كتير، جرحه صغير كتير وبيطيب بسرعة. وانت هلا لوين رايح؟ في عندي شغل. فيودور شو في بهالليل؟ مشوار صغير، روحة رجعة بس. طيب ليش بالليل؟ بدي اتأكد من شغلة مهمة. بتعرف صاحبة المطحنة؟ ايه اكيد. أنا شاكك إنه في لها علاقة بالعصابة اللي كانت عم تشلح على الطرقات. ايه معك حق. الاستجواب لحاله شيء، وزيارتها محل مساكنة شيء تاني. رح تفهم كتير شغلات بدون ما تسألها شيء. وين بدك تروح مني ها؟ فكر بالموضوع. تقدر مرة لحالها انه تشتغل بالمطحنة وتحمل اكياس القمح كمان؟ معك حق. لهيك لازم هلا نتأكد.